الأستاذ كمال يوسف أن يلقي كلمته الآن. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط ما زال الأخ المحاضر يقرأ سورة الفاتحة. کیفیت علوم كيف لك أن تعرف ما هو شأن وعلو وعظمة تلك العلوم التي يملكها القرآن الكريم؟ إن في قلبي يدور دائما أن أقبل صحيفتك يا رب وأطوف حول القرآن الكريم لأنه هو كعبتي. كما تعرفون أنني سوف أتحدث عن تعليمات القرآن الكريم وعظمتها. إن هذا الموضوع من الأهمية وعظمته بحيث لا يمكن الإحاطة به، فإنه يفوق قدرتي وطاقتي بكثير. إن القرآن الكريم إثبات أفضلية تعليمه. لقد بعث الله تعالى في هذا الزمن سيدنا المسيح موعود عليه الصلاة والسلام وهو الابن الروحاني لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو المحب الصادق لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم والقرآن الكريم. يقول سيدنا المسيح موعود عليه الصلاة والسلام: لقد أرسل الله تعالى رسلني الله تعالى أنا المجدد الكامل لكي يثبت في هذا الزمن أن جميع الأديان والتعاليم لا قيمة لها أمام القرآن الكريم. لقد أرسلت لكي أعيد عظمة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الغابرة وأري صدق الإسلام. وكل هذا حادث في الحقيقة، ولكن الذي يغمض عينيه فلا يستطيع أن يرى كل أي شيء. أقول الآن بأن القرآن الكريم تعليم القرآن الكريم هي أتم وأفضل وأعلى من كل تعليم آخر. ولكن قبل ذلك لابد أن ينشأ في الذهن سؤال بأن التعليمات التي جاءت من قبل والأنبياء الذين جاءوا بهذه التعليمات من قبل كانوا قد جاءوا من ذلك الإله الذي أرسل سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنزل القرآن الكريم عليه. إذا كان هو المصدر الوحيد وهو المرسل لهذه التعليمات،
لماذا صار هذا الكلام القرآن الكريم أكمل وأعلى من غيرها؟ ففي هذا الصدد أريد أن أقول بأنه أولا وقبل كل شيء كل ما كانت من الصحائف السابقة والكتب السابقة لم يدعي أي كتاب بأنه كتاب كامل أو أفضل أو أعلى من التعليمات الأخرى التي سبقتها. والأمر الغريب الآخر هو أن تلك الكتب قد اعترفت بنفسها بأنها ناقصة وغير مكتملة. والأمر الثالث هو قد وردت في الصحائف السابقة بأن بعد تعليمنا هناك سوف يأتي تعليم يكون عالميا وهو يكون أعلى وأفضل من جميع التعليمات الأخرى. لذلك فإن التصور أو الفكرة بأنها بذلك قد نحن نستخف بتلك التعليم هذا ليس صحيحا، ولكن الحقيقة أن الكتب السابقة هي تعترف بنفسها بأنها ناقصة وتنبئ عن التعليم المكمل الذي سيكون كاملا من كل الجوانب والنواحي. فهذا هو الموضوع الذي يقول الله تعالى فيه لا نفرق بين أحد من الرسل فيما يتعلق بالصدق. فمن هذه الناحية كل الأنبياء سواسية، ولكن فيما يتعلق بالدرجات والمراتب فيقول الله تعالى فضلنا بعضهم على بعض. وعندما نقارن هذا التعليم القرآن بالتعليم السابقة لابد أن نرى لابد أن نرى هل التعليم السابقة محفوظة أم لا. ونحن نقول وكذلك أصحاب تلك التعليم أيضا يقولون بأنها غير محفوظة. سيدنا خليفة الأول رضي الله تعالى عنه يقول أقول لكم هذا القول سيدنا الخليفة الأول رضي الله تعالى عنه كان عارفا بالقرآن الكريم كثيرا وكان عارفا عالما كبيرا بالقرآن الكريم. كان سيدنا مسيح موعود صلى الله عليه وسلم يقول سيدنا خليفة الأول كان يقول بأن الله قد أعطاني قدرة بأنني أستطيع أن أرد جميع بثلاثة بثلاثة كلمات من القرآن الكريم أستطيع أن أعدد كل الأديان السابقة وفي ذلك كمال له وكمال للقرآن الكريم وعظمته أيضا. ولكن مسيح موعود صلى الله عليه وسلم قدم هذا الموضوع بطريقة أخرى في كلامه المنظوم. يقول حضرته عليه السلام بمن يمكن أن يشبه هذا الكلام القرآن الكريم في العالم لأنه وحيد وفريد في كل وصف وفي كل ميزة. كنت أظن من قبل أن عصا موسى هو معجزة، ولكن القرآن الكريم كل كلمة منها كمثل المسيح. هذا الكلام يقول المسيح موعود عليه الصلاة والسلام بأنني أرى جلوة المسيحية في جلوة المعجزة في كل كلمة وحرف. يقول سيدنا المسيح موعود عليه الصلاة والسلام بطريقة أخرى حيث يقول عن القرآن الكريم إن كل حرف من كلامه هو كلؤلؤة عظيمة. إنه قد جذب قلبي وفتن قلبي في الحقيقة. في كل عبارة الآن عبارة يقول في كل جملة من جمل القرآن الكريم هناك فصل ربيع مستمر إلى الدوام. فهذه معرفة المسيح موعود عليه الصلاة والسلام للقرآن الكريم هذه معجزة أخرى.
يقول المسيح عليه الصلاة والسلام في مقام آخر يقول حضرته لو حاولت التوراة والإنجيل ولو جمع كل ما ورد في التوراة والإنجيل عن وحدانية الله تعالى فهذا لا يقابل لا يوازي سطرا واحدا من سورة الفاتحة فقط عفوا سورة الإخلاص يعني ذلك التعليم للتوحيد الذي جاء في شطر في يعني آية واحدة من سورة الإخلاص لا يمكن وجوده في أن نستخرجه من التوراة والإنجيل فهذه أزمة القرآن الكريم التي كان في ذهن سيدنا المسيح عليه الصلاة والسلام. يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله هذا حديث حضرني عندما كنت أكتب رؤوس الأقلام فمن قرأ ومن قرأ حرفا واحدا سوف ينزل الله تعالى عليه البركات على الدوام. يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الألف حرف واللام حرف وميم حرف ففي كل حرف سوف ينال الإنسان بركات لا تعد ولا تحصى. ولا نقدمكم لكم بعض الأدلة كما قلت من قبل بأنه لا ما من كتاب ادعى بأن تعليمه كامل أو أفضل وأعلى فهذا الفضل يعود إلى القرآن الكريم حيث يدعي مرارا وتكرارا عن أفضليته وفضيلته. يمكن أن يقول اليهود والنصارى أيضا أن تعليمنا أفضل ولكن كتبهم لا تقول هذا. هذا ينطبق عليه قول المثل المدعي لا يدعي وإنما يكمله الشهود. الآيتين اللتين تلوتهما عليكم الآن اخترت منها 3 حروف للاستدلال على هذا الدعوة التي ذكرتها. في الآية الأولى يقول الله تعالى الله نزل أحسن الحديث من سورة زمر أن الله تعالى يقدم بكل قوة بأن القرآن الكريم هو أحسن الحديث الأحسن. أقول شيئا عن كلمة الأحسن في ظاهر يبدو أنه دعوى بأنه إلهام أو كتاب أعلى وأسمى من كل كتاب آخر ولكن إلى جانب الدعوى يشبه هذا دليل أيضا وعندما يقال أنه أحسن وأفضل وهذا يعني بأنكم تقبلون بأن الأشياء الأخرى أيضا جميلة وأحسن ولكن هذا جميلة وحسينة ولكن هذا الكتاب هو الأحسن على الإطلاق. وإن لم تكن تلك الكتب جيدة وجميلة فلا كان هذا الدعوة يعني دعوة فارغا بل يقول هذا لا يدعي القرآن الكريم بل يقول بأن هذا الكتاب أفضل وأعلى منها مع أنها تلك أيضا كانت جميلة وعظيمة. فمثلا يقول الله تعالى عن القرآن التوراة فيه نور وفيها هداية يعني يمدح أيضا ولكن يقول بأن القرآن الكريم فيه نور وهداية أعلى وأفضل.
يقول سيدنا المسيح موعود عليه الصلاة والسلام في بيت شعره ويبين هذا الموضوع في هذا البيت الأبيات التي نظمها سيدنا المسيح موعود عليه الصلاة والسلام في مدح القرآن الكريم هي موجودة بحد ذاته. يقول المسيح موعود عليه الصلاة والسلام كانت الكتب السابقة كالأنوار فقط فإن هذا هو الكتاب الذي صار كمتفتح صار وردا متفتحا. انظروا كيف بين بكل جمال بحسب تعليم القرآن الكريم بأنها كانت أنوارا ولكن الآن أصبح هذا الورد أجمل من كي نور من قبل. وهذه هذا الورد متفتح ولن يزبل على إذ يقول المسيح عليه الصلاة والسلام في بيت آخر بأن هذا القرآن يحتوي على وفيه فصل ربيع مستمر إلى الدوام. يقول في هذه الأبيات قدم مقارنة بين الشرائع الأولى وشريعة القرآن الكريم. والكلمة الأخرى التي اخترتها لأتحدث عنها هو كلمة النسخ. يقول الله تعالى نأتي بخير منها. عندما ننسخ أي شريعة نأتي بشريعة أفضل وأولى من سابقها. يقول سيدنا المسيح موعود عليه الصلاة والسلام في بيت له حيث يقول صرنا خير الأمم يا خير بفضلك وببركتك يا خير الرسل وبتقدمك تقدمنا ما المراد من الخير. فيقول سيدنا المسيح موعود عليه الصلاة والسلام بأن هذا الخير مذكور في سورة الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ثم ذكر هذا الخير في سورة النساء حيث ذكر بأن من يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الذين يعملون بحسب هذا التعليم ينالون انعامات هذه الانعامات كلها. فهذا هو الخير العظيم الذي ذكره سيدنا المسيح عليه الصلاة والسلام. وفي هذا السياق هناك سورة آية الاستخلاف في سورة النور بأن بفضل هذا الخير سيكون هناك صدق دائم وخير دائم بصفة الخلافة. يقول المسيح موعود عليه الصلاة والسلام أن إذا كنتم ترون كمال تعليمه وكونه أفضل فلا بد أن يظهر هذا الكمال وهذه الروحانية والعظمة في حياة أتباعهم. فإذا أثبتت حياة أتباع هذا التعليم بأن كل خلق وكل صفة فيهم أفضل من أتباع الشرائع السابقة. يقول سيدنا المسيح عليه الصلاة والسلام يقول المسيح عليه الصلاة والسلام من ميزات هذا التعليم لا توجد تلك الأخلاق السامية في غير أتباع القرآن الكريم. ثم يقول سيدنا المسيح عليه الصلاة والسلام أن ومن تلك التعليم ويجيبه ويظهره على علم الغيب
وهذه الأشياء يعطيها النبوات عن المستقبل ثم تتحقق. فهذه الميزة لا توجد في أي أتباع أي شريعة آخر ولكن هذا أيضا مجال آخر لا يستطيع أحد أن يبارزه فيه أحد. ثم يقول المسيح عليه الصلاة والسلام نرى أن هناك ألوف في القرآن في الإسلام يقول بأنه في الإسلام يوجد هناك آلاف الذين يتمتعون بهذه الميزة وأنا في هذا العاجز هذا العبد البسيط. يعني يقول المسيح عليه الصلاة والسلام إذا كان هناك قسيسا كبيرا وقارناه مع شخص مسلم بسيط في الروحانية فلو وجد في هذا القسيس شيء من النور السماوي فإنني أقبل كل نوع من العقوبة. هذا تحدي عظيم كما تعرفون. المراد من البسيط هنا يعني المسلم البسيط. يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا وعند نشأته الثانية عندما تكون النشأة الثانية للإسلام فيبدأ هذا الانتشار وهذا التقدم والازدهار للإسلام في النشأة الثانية بالغرباء الذين يضطرون للهجرة ليهجروا إيمانهم. ليس المراد من ذلك المفلس ولكن الذي يهجر ويضطر لهجرة أوطانهم. فيقول المسيح عليه الصلاة والسلام إذا كان هناك مسلم عادي وبسيط بهذا المعنى سوف يتغلب على القسيس مهما كان كبيرا. يقول وهناك كلمة أخرى من أخذتها من آية تلاوتها وهذه الكلمة هي مثلها إذ يقول الله تعالى بأن الله تعالى عندما ينسخ آيات سيأتي بخير منها أو مثلها. فالسؤال هو إذا كان سيأتي بمثلها فما الفائدة من الشريعة الجديدة وما هو وجه الأفضلية في ذلك. المسيح عليه الصلاة والسلام يقول في هذا السند وكما أن الدم عندما ينزل إلى الثدي يتحول إلى حليب فهذا يعني بأن تعليمات السابقة كانت موجودة من ذلك من قبل وكانت موجودة بصورة الدم ولكنها الله تعالى حولها إلى القرآن الكريم فصارت لبنا. فكل التعليمات في التوراة والإنجيل التي كانت موجودة من ذلك تحولت إلى حكمة عظيمة بعد ورودها في القرآن الكريم. يعني هذه التعليمات كانت موجودة ولكن أدلتها وحكمتها لم تكن مبنية. فهذه الحكم قد بينها القرآن الكريم. فهذا هو أسلوب القرآن الكريم أسلوب الله تعالى لإثبات أفضلية القرآن الكريم وكماله. والآن أقرأ مقتبسا من كلام سيدنا المسيح عليه الصلاة والسلام في نهاية خطبته.
وهذا المقتبس يتضمن جميع تلك الأمور التي تثبت أفضلية أي كلام موهن به. يقول مسيح عليه الصلاة والسلام فليكن معلوما وليكن معلوما أنه لا بد من وجود نوعين من الانتصار لصدق إثبات صدق أي دين. أولا أن يكون ذلك دين من حيث معتقداته وتعليمه وأحكامه جامعا وأكمل وأتم وبعيدا من النقص بما لا يسع العقل أن يتصور أكثر منه أو يشير إلى أي نوع أو لا يكون فيه أي دين أي نقيصة، وأن يكون غالبا على كل دين من حيث الكمال بمعنى لا يساويه دين من الأديان في هذه الميزات، كما أعلن القرآن الكريم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. يقول حضرته في هذه الآية تصريح كامل بأن القرآن الكريم وحده أعطى تعليما كاملا، وأن أصل القرآن الكريم جديدا بأن يعطى فيه تعليم كامل. قرآن شریف نے کیا ہے اسی کا حق تھا. فإن الدعوة لإعطاء التعليم الكامل كان من نصيب القرآن الكريم للقرآن الكريم فقط، كما هو واضح على القراء أن كل من التوراة والإنجيل قد انسبه من هذا الإعلان، لأنه قد ورد في التوراة قول الله تعالى أقيم لهم فيهم نبيا في وسط إخوتهم مثلك وأجل كلامي في فمه فيكلمهم بكل ما أوصيه به. فمن الواضح أنه لو كان تعليم التوراة كافيا نظرا إلى حاجات الأزمنة المقبلة لما كان هناك حاجة لبعثة أي نبي، بل لا اقتصر الخلاص من مؤاخذة الله إلى متابعة الكلام النازل عليه. وكذلك لم يصرح يدعي الإنجيل أيضا قط أن تعليمه كامل وجامع، بل أقر بكل وضوح أن لي أمورا كثيرة لأقول لكم ولكن لا تستطيعون أن تحتملوها الآن، وأما متى جاء ذلك الفارقليد فهو يرشدكم إلى الجميع. لا بد من الانتباه هنا إلى أن موسى وجه إلى تعليم النبي المقبل معترفا بنقص كتابه التوراة، كذلك اعترف عيسى أيضا بالنقص في تعليمه معتذرا أنه ما حان الموعد لإعطاء التعليم الكامل، ولكن هنا سيأتي ذلك الفارقليد سوف يبين تعليما كاملا. ولكن القرآن الكريم أعلن للعالم كمال تعليمه فقال اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام. فمن هنا يتبين أن القرآن الكريم هو الكتاب الوحيد الذي أعلن كمال تعليمه، وسأبين فيه أن القرآن الكريم كما قام بالإعلان كذلك أثبت صدق إعلانه أيضا وقدم تعليما كاملا لم تستطع التوراة ولا الإنجيل تقديمه. إذن فإنه لدليل قوي لإثبات صدق الإسلام بأنه منتصر على الأديان كلها من حيث تعليمه، وليس لدين أن يبارزه من حيث تعليمه الكامل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تکبیر! اسلام احمدیت! اسلام احمدیت! مکرم بلال راجہ صاحب جو امریکہ سے تشریف لائے ہیں وہ نظم پیش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ نسمع بعد الأبيات من نظم سيدنا الخليفة الرابع في رحمه الله تعالى في حب النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومدحه.
حضرت سیدنا و سید ولد آدم صلی اللہ علیہ وسلم